اولا السلام عليكم. اللقاء اللي جمع اليوم ما بين اتحاد بلعباس ونادي برادو، اللقاء يعني كان كارثة. هذا شيء مؤسف نشوفوه في ملعب 24 فبراير. الجمهور اللي كان فرحان الاهداف اللي ضيعناها في الشوط الاول، اكثر من 3 اهداف. الفريق تاع اتحاد بلعباس فريق تاع مدينة سيدي بلعباس، فريق محبوب كاع في القطر الجزائري، وخاصة في مدينة سيدي بلعباس. الشيء اللي شفناه كيف اللقاء يجمع يبدا الساعة 5، ونعرفوا باللي الضوء خاسر في ملعب 24 فبراير. au moins كيديروا المقابلة تبدا على الساعة 3 زوالا. علاش الهدف؟ انا عارف الهدف دخل من جهة نجيب غول ما شافهاش، كان ظلمه. هذا شيء مؤسف والله اقسم بالله العظيم. حسبي الله، ونعاودها قلتها في الهداف ونسيت نقولها، حسبي الله ونعم الوكيل في هاد الناس اللي غادي يحطموا الفريق تاع فريق تاع بلعباس، فريق عريق، فريق اللي ماتوا عليه الناس كبار. شيء مؤسف والله. نوجه رسالة لهذو الناس اللي محكمين تاع نعلو الشيطان. هذه مدينة رياضية، مدينة ماتوا عليها الناس، مدينة اللي يحبوها كاع القطر، ما نقولش غير مناصرين تاع العباس، كاع الجزائر تحبها. نعلو الشيطان، خلوا الفريق اللي ما يقدش يخرج. حنا رانا نضروا. وزيد نقولوا حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. هاد الناس اللي هميدو تلفتنا، parce que الناس تبكي، الجمهور تاع بلعباس خرج يبكي، ما درنا والو بصح خرجنا نبكوا. هاد الدمع اللي تسير والله غير تخرجكم في الصحة ان شاء الله. والسلام عليكم. بارك الله فيك. صح. اسمعوني خوتي، انا نهضر لكم هذا ال message راني نوصله لكم les supporters تاع بلعباس، ما يغلطوكمش قسما بالله العظيم، قسما بالله العظيم ما تحصل في joueur ما والو. c'est vrai صرات غلطه، طردونا l'entraîneur الوزاني، بصح مشكلتها البسمة، مشكلتها البسمة خويا. باغي نقول لكم حاجة، ربي يهديكم، هذه l'USMA راها رايحة للهوية والله العظيم، لا راها رايحة للهوية. يقول لكم حاجة، لا تخافوا ربي، وعندكم كيما نقولوا عندكم la grinta تاع l'équipe، لا تبغوا l'équipe بصح وبصحيح، وخاطر انتم راكم في الفايدة les entreprises، والله العظيم لا راكم في الفايدة. كنت تجتمعوا بيناتكم وتشكلوا شركة، غير شركة تشكلوها صغيرة خي، ما كانش اللي يجي غادي الوالي يعاونكم، شوف نوقفوا معاكم، الوالي خرجوه نهضروا معاه ندخلوا عنده، شكلوا بوحدكم ديروا، ماشي بيسقسيك باغي تبان ما ديرش اسم ب l'USMA يا خي، بان ارواح دخل لل stade supporter قال هذا راه واقف مع l'USMA، هادو اللي هم اللي عندهم les actions في l'USMA، قسما لا ما تقدوش تعاونوا l'USMA، بيعوا les actions لهادو اللي قدوا يعاونوا l'USMA. باغي نقول لك حاجة، باغي نقول لك حاجة، انا رئيس هاوي نبغي واحد عنده capital يشري les tenues l'équipe، يشري يعاون l'équipe في déplacement. رئيس هاوي ما كانش خويا، رئيس هاوي واحد هذه رئيس هاوي غير تاع قهاوي راني نشوف فيها، رئيس هاوي من القهوة. باغي نقول لك حاجة، جلاب عاونكم ب 400 مليون، عاون l'équipe دار لكم هاك، عاون الشعب دار لهم الكيران، هذا علاه ما تعطيش les actions؟ علاش ما تستثمرش فيه؟ ديروا واحد يعرف البالون، معليش حنا بسناده الله يرحمه كانوا يقولوا خاين، كان بصح كان يمد l'équipe، كان يبين دار لك équipe جابت لك، قول اخويا راك في demi-finale الثالثة، demi-finale la finale، رانا في 3 خطرات حنا نوصلوا nationale deux ونوصلوا demi-finale، بصح équipe كانت خويا. باغي غير نقول لك حاجة صحيت خي، باغي غير نقول لك حاجة، قسما بالله العظيم عندنا اللي نديروه مدير شركة، مانيش نقول لك راني معاه ولا مانيش معاه، عندنا عبدي جلالي، عندنا عبدي فوضيل، عندنا les anciens joueurs، عندنا غالم زبير، عندنا اللي عندهم la grinta تاع l'équipe، يموتوا على l'équipe كي تخسر يبكي. اليوم ما كانش تا ادارة كاع ما كانش خي، ادارة ما كان تا واحد خي، عيب عليكم والله العظيم لا عيب عليكم. حنا ما راناش ندير لكم في la pression، ما رانا نجوا عندكم، حسبي الله ونعم الوكيل. بغي غير نقول لكم حاجة، هذه l'équipe تاعكم يا سمعوا، هذه سيدي بلعباس، اتحاد سيدي بلعباس، ماشي اتحاد عنابه ولا باش تقولوا هذه équipe شي تاعكم ما تعاونوهاش. خويا باغي نقول لكم حاجة، هذا message غادي نوصلها لكم، وان شاء الله هذا ال message يوصل للوالي ويوصل لكم كاع خي. قسما ما غادي نغمينا خي، انا راني قانط، الدموع نشفوا، لا غالب ما عندنا ما نديرو خي. هذا ال message راني نقول لكم فيه قسما بالله، وديروا الحاجة اللي راني نقول لكم عليها. والله يا l'équipe تتقع اليوم جاي وخايف، والله لا جاي وخايف. والحاجة اللي خفت منها يا صرات خي، هاي مشي l'entraîneur يدخل يماركي joueur ثاني moral تاعه ما راش، prime de match. يتكمل له، ما عندهاش. مانيش مع جواره ولا منا، انا جواره لعبوا داروا اللي عليهم على بالي، بصح قسما بالله عمر الله جيبه يلعب ال joueur. هذه l'équipe تاعنا خي، ماشي l'équipe تاع براويه. les entreprises و les actionnaires اللي راكم في l'USMBA، هذا message ليكم خي، شكلوا ديروا réunion بيناتكم خي، والوالي يعاونكم يعطيكم les projets منا نوقفوا معاكم. ماشي براويه، ماشي براني، جيبوا واحد ولد بلاد ديروه مدير شركة، مدير شركة بصح يكون يعرف البالون، ما تجيبولناش واحد خاطيه البالون خي. وهذا اللي راه يوجد باش يجي في الميركاتو هو جواره، راه كاع نعرف انا باللي كاين في الادارة راهم بيجيبوا جواره يفرضوهم على بوزيدي. لا، هذه غلطه ما تصراش وما تعاودش. صرات لنا العام اللي فات خي، نهار اللي رفضهم شريف الوزاني، رفضهم وطرد 7 في ال aller، داروا له بوتشيشه وطردوه خي، داروا له قالب وطردوه. انا على بالي بكلش كاع راه صاري. حسناوي والله العظيم هذا الشعب قسما بالله لا يبغيك، وقسما بالله لا غلطوك، والله العظيم لا غلطوك في شريف الوزاني، وغلطوك في بوكالمونه، وغلطوك في هادوك غير اجتمعوا. راني نقول لك حتى dernier match داروا réunion، قال لهم ولادي سمحوا لي، قال لهم ولادي سمحوا، شريف الوزاني قال لهم ولادي سمحوا لي على خاطر انا اللي صبرتكم على خاطر دراهمكم، بصح مازال باقي ماتش وان شاء الله يعطوكم دراهمكم على خاطر partie هذا الماتش تاع طيحه. ما قالكش باللي لو كان ما يعطيكمش الطيح، هذه كاع ماشي هضره، هذا message اللي وصلوه لك حسناوي. والله لا فوق كورتير نطلب منهم message يجوا يدخلوا للستاد. انا جايبين coupe كاس سوبر، اول كاس سوبر تدخل للغرب، هذه انا بروحي ما فهمتهاش. اليوم la télé جات للستاد بصح الشعب ما كانش. خوتي السلام عليكم، انا نقول لكم وربي يهدي هذه الادارة. حسناوي ورينا دراهم اللي تاع العام اللي فات، هذه هي هذه هي. ما نشوفوكمش خي، نهضروا صح ولد عمتي، نهضروا صح، خاطر رامي يبغوا بينا، يبغوا بينا، يبغوا بينا. خوتي هذا message الانصار اتحاد بالعباس، ما راكوش تقوموا بالدور تاعكم كانصار، ما راكوش تقوموا بالدور تاعكم كمناصرين. اللي يبغي بالعباس يدخل معاها. انا الالترا تاع اتحاد بالعباس في ثلاثة كاع خوتي وكاع حبابي وكاع نبغيهم، ومانيش ضد فكرة الالترا. رانا في وقت اللي نحتاجوا فيه الانصار. خوتي ما نشوفوكمش الجموع، ما نشوفوكمش الجموع تاع الانصار. ادارة يا والله يا خوتي والله، وتوقفوا رجال، توقفوا رجال، توقفوا رجال، ويوقفوا رجاله، والله العلي العظيم تتسجل، والله العلي العظيم تتسجل. صاي 12 مليار دخلت كلاوها بيناتهم، 6 مليار كلاوها بيناتهم، 3 مليار كلاوها بيناتهم. بيتخفيكم اكبر عدو للاتحاد بالعباس انت هو عايدة ومعاك بن عياد، كاع نتوما واعرين ونسيختو شيكر، كرهنا منك يا نمار شيكر. collectionneur في بالعباس ب 20 مليون 50 مليون ما بغاوش يطلقوا الاسهم. قولوا لي على ما بغاوش يطلقوا الاسهم، قولوا لي على ما بغاوش يطلقوا الاسهم، علاه قولوا لي على ما بغاوش يطلقوا الاسهم. باش كي تدخل الحصيصه يضربوها بيناتهم. على يجي كي شيكور، انا ما نديش حقي، ما عطينيش حقي في الدراهم، دخلت 10 ملايين. يقول لها شكون انت؟ يقول لها شكون انت؟ يقول انا collectionneur. انت collectionneur. والناس اللي هضرت الحق عطية 500 مليون. الناس اللي هضرت الحق طردوهم، قتلوا l'USMBA، طردوهم، وقفوا يا سيبورتيرات تاع l'USMBA، نطردوا كاع الباز كاع catégorie تاع l'USMBA، نطردوا هادو كاع ماشي catégorie. بالعباس تروح فيناش كرتون، تهود فيناش الريح، تهود منا، تجيب واحد les jeunes مصاخيط تاع بالون، علامة تاع بالون. هاي اليوم خسرت 3-0 l'espoir، عاود خسرت 3-0، عاود خسرت 3-0 هي على هذه خسرت 3-0 نقطة استفهام، خاطر كنت دخلوا لنا العرف. خوتي ما الفائدة من ابقاء الحارس خضايريه؟ ما عندنا حتى فايده في خضايريه، طردوا علينا خضايريه وجيبوا لنا كور شباب، روحوا لبن باديس فيها جواره كبار، راه مرسلي gardien تاع مولودية العاصمة من بن باديس، راه انس سعد انس سعد طردوه من الصيف، جيبوه بينوا خدمتكم ولا كليتو بصحتكم، ماشي هالكينا. حنا vraiment ناصرين، شئتم ام ابيتم، حنا ولاد الخضراء، حنا رحنا معاها في كل مكان، ضربنا سال الدم بزاف صوالح.